Quran Learning Center www.learningquranschool.com अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी बेटा कैसी हैं? ठीक हैं जी। दुआ 7-10 दुआ रीड करें। रब्बी ज़िदनी इल्मा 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 रब्बी ज़िदनी इल्मा। जी शुरू करें बेटा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم फदालिक الذी कौफ नहीं है यहाँ पे, काफ पढ़ेंगे काफ। फदालिक الذी यदुअल यतीम فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين أرأيت الذي يكذب بالدين يكذب بالدين يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم وذلك الذي يدع اليتيم فذلك الذي يدع اليتيم فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين فويل للمصلين فويل للمصلين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون
الذين هم يراءون الذين هم يراءون الذين هم يراءون الذين هم يراءون الذين هم يراءون الذين هم يراءون يراءون हमजा के साथ يراءون الذين هم يراءون जी जी पढ़े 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 जी जी पढ़े शाबाश मुझे नहीं पता الذين هم يراءون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون ويمنعون الماعون ويمنعون الماعون ويمنعون الماعون चल ठीक है الذين هم يراءون इसकी जोर से मश करनी है ठीक है जोर से يراءون ठीक है फिनिश दुआ बोले फिनिश ربنا تقبل منا تقبل ربنا تقبل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.